والله يسعد الصباح الخوت. اليوم الاثنين 14 اكتوبر 2024 على الساعة 7 صباحا. الله يسعد صباحكم. غنشارك معكم الاجواء، عواصف رعديه مع الصباح، خير والخمير. ها هي دايزه، مازال عاد كتكلم لهيه السحب الركاميه. الويدان، وتحية للاسود ملويه، عز الدين بن حمو، الناس بودراوي، تحية للناس بو يعقوبات، اقليم قرسيف. الخيرات جايين تبارك الله. هلمه راه الرعده شاده تقريبا واحد 140 كيلومتر carré، ماشي من دوك الرعدات. ها انتم تشوفوا شاده من النواحي ديال يتزر وسير سير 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 حتى القبلة فاش لقرات الشمس. ها هي الماء تبارك الله كيدي الماء. الله الله الله. ها الويدان.